وصلحوها هاد الطريق هادي مزيان. والله العظيم والله نطلبوا مع ربي ويسهل علينا. ما كاين شانطي والمناقص ولا حول ولا قوة إلا بالله. شوف هاد الهندية كي دارت هنا تبارك الله. شوف الأخرى ماتت وهذه بقات عايشة. مع الشمس ما كيبان والو. لا مع زيت هنايا. شو مساكن كياكلو. وصباح الخير على خوتي المتتبعين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير مزيانين؟ كتعاودوا اخوتي؟ صباحكم مبروك عزاز الغاليين. نهار جديد، فيديو جديد، نهار السوق اليوم يا خوتي العزاز. طلعنا هابطة للسوق، عندنا الطريق بعيد يا خوتي، انا مش جري في رجلي، ما عندنا اليوم ما كاين لا حديد لا والو. هابط بيا داك اخوتي داك الشمام ديال الطين، انا موصيه عليه داك السيد وما تعجبوا لي، هو اللي هبطني يا خوتي. ها هو دابا نتوما معايا، معكم كلشي، خليكم معايا هاد الغاليين. حنايا الناس ولا ما كنبغيش نهضر، ما كنبغيوش يبانو. يلا خليكم معايا الله يسهل عليكم. شوفوا اخوتي المشاهدين تبارك الله على خير الزرع يا ربي الحبيب. شوفوا تبارك الله، الله الحمد لله يا ربي الحبيب. شوفوا اخوتي على زرع تبارك الله غزال ما شاء الله، الله يكمل عليه يا ربي الحبيب. والله يا خوتي عندنا واحد الطريق بعيدة ديال السوق، راه من تيكون اخوتي العزاز الحديد راه شوية كتهبطيه شوية، اما تيكون اخوتي الحديد ما كاين لا يديك. والله اخوتي لا تمار مشيت فاش خرجت بعيد علينا الحال اخوتي العزيز، الله يزيد بعيد علينا الحال. ايوا كنتمناو يسهل علينا ربي الحبيب ويولي عندنا حنا الحديد، ويولي عندنا كيدخل حتى الدوار. الحمد لله عندنا كلشي. سمحوا لي اخوتي على الصوت ديالي شوية نبحبح، ضربني البرد ما عرفتش. الله يا خوتي اختكم ما كتخبي عليكم والو، ولكن كتشاركوا معاكم. الله يسهل عليكم، الله يحفظكم، الله يخليكم لينا، بلا بيكم راه ما كاين حتى شي حاجة يا خوتي العزاز، ما كاين والو يا خوتي. نوريكم شوية هنايا المناطق ديالنا خوتي، نوريكم شوية المناطق ديالنا خوتي العزاز. دابا غندخل اخوتي لل village، من شوية ندخل اخوتي لل village كما كاين السوق. وهنا معكم الناس الغاليين، نخليكم معنا وكنتمنىكم تقبلوا عليا، الله يسهل عليكم. واللي دخل عندي جديد للقناة ديالي كنقول له مرحبا والف مرحبا، نورتيني والله يسهل عليكم والله يخليكم ليا وخليكم معنا يا العزاز الغاليين. ايوا اخوتي دخلت اخوتي للسوق، دخلت اخوتي لل village. يلا اخوتي خليكم معنا الغاليين. خدينا هاد الثوب هذا زوين، خدينا اخوتي هاد الثوب هذا تفصل الوالد واحد الطليمطات خويا مع خويا، دينا اخوتي هاد الثويب. نكون عجبكم اخوتي. كم عجبكم هاد الثوب؟ زوين صراحه، هاد الثوب زوين. ولا ديتيه فابور راه كيبيعوا ب 16 ريال المتر، هذا كيطلع ناضي في الفراش. معايا جوج 1700 1620 والله ما عنديش شحال 1100. داير 700، داير 700 شحال؟ تستيح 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 تستيح. شوف شو تاكلوا موس واش هادي ما كتاكل. جبد لي شي الله يرحم والديك، كيلو ونص. انا صحاب يقول غير كيلو ونص فيه. الشمس، عرفتي الشمس ضرتني من راسي. الترازة دايره من الشمس. فيها عمرو عمرو. هذيك الصويره بشحال؟ ولا هي 100 ريال كانت طابع مليح. الله الليمون. خوتي خويا راه كيبيع هادشي ديال ال dessert اخوتي العزاز. غنديرو به السويهله داير الليمون. هكا داير لي هنا جوج ونص. لا تحت عادي جوج ونص غتسنتي فيه. سامع. يلا عاقل اليوم، عاقل اليوم. ها هو اخوتي خويا كيبيع هادشي ديال ال dessert، يا ربي يعاونو ويسهل عليه الوليدات. يلا اخوتي العزاز، يلا الله يعاونك بسلامه. دابا اخوتي العزاز رانا خرجنا، مشات اخوتي كروت دينا القضيه، نمشي بحالي اخوتي العزاز. وصلت مع امي داك الشيء اللي كان خاص اخوتي، خدات شويه ديال واحد امي عندها اخوتي اللي عندنا شي عريس ان شاء الله. دابا هادشي اللي كاين اخوتي العزاز، انا خارجه بحالي. قلت لكم اخوتي العزاز دابا انا غنبدا بحالي، سالينا. شوف لي يديني يا خوتي العزاز نمشي بحالي يا خوتي الحراره تبارك الله. اختكم اليوم راه صايمه، ما بغاش اخوتي تفطر تكمل اخوتي النهار ديالها. ايوا اخوتي العزاز تقبلوا عليا تنشارك معكم المواعن اللي شريت اللي خطات الوالده اخوتي، جيت اخوتي مع خويا اللي خطا ديك المعانات وطلعي وعطات اخوتي العزاز فصلاهم. وهادشي اللي كاين. يلا اخوتي خليكم معايا تنوصل ونوريكم داكشي اللي حدايا. دابا خوتي حنا سالينا خوتي القضية ديالنا كما قلت لكم، وها المعاناة اخوتي اللي شريت. جا خوتي هاد الغلالي حط بيصلات وحال الكيسان ديال الماء خوتي العزاز، هي القضية عندهم هنايا. انا خوتي رانا هبطت معاهم، انتم كما شفتوا اخوتي العزاز في الفيديو الاول، راه في الفيديو خوتي العزاز رانا ديك الطلامط اخوتي اللي فصلت الوالدة، انكم يعجبكم اخوتي العزاز. شوفوا واش الذوق ديالي مزوين ولا ماشي زوين اخوتي. وهادشي اللي كنت نشاركو معاكم، الله يسهل عليكم. فان شاء الله عيجيو ان شاء الله يا ربي يتخيطوا ونجيبو ان شاء الله، نشارك معاكم اخوتي العزاز كلشي. الله يسهل عليكم، الله يخليكم لينا، الله يحفظكم اخوتي. يلا اخوتي هنا كينتهي الفيديو ديالنا، كنقول لكم السلام عليكم الى فيديو جاي.